السلام عليكم ورحمة الله. هنبدأ النهاردة نتكلم عن الديزني أو الكف والهيماتوس. موضوع صغير كده وبسيط وإيه، هيخلص بسرعة يعني إن شاء الله. تمام. أنا بستخدم البرزنتيشن بتاع الدكتور عشان حلو بصراحة، يعني مش محتاج أعمل أنا برزنتيشن. فالمهم، إيه هي الديزني؟ الديزني هو إن البيشنت ميبقاش قادر ياخد نفسه، يجي يقولك إن أنا بنهج أو نفسه قصير ما بيكملش، تمام، أو حاسس بتقل، خلاص مش عارف ياخد نفسه. اوكي، ده بيبقى طبيعي لو انت عملت مثلا مجهود كبير قوي، قعدت مثلا تجري كتير او بتاع. طبيعي ان انت تبقى نفسك قاعد بتنهج وبتاع علشان مجهود، فقدت انت اكسجين كتير، فمحتاج تدخل اكسجين كتير وبسرعة، فقاعد بتاخد نفس و inspiration و expiration بسرعة. خلاص، فلو انت عامل كده فده قشطة عادي، ده طبيعي. انما لما ما يبقاش في حاجة تستدعي ده وتبقى برضو بتنهج، فدي مشكلة. خلاص، هي دي الديزني. طيب، ايه الميكانيزم بتاع الديزني؟ في اكتر من حاجة. تمام، انت مشكلتك ان انت مش عارف تاخد الهواء او مش عارف تاخد نفسك. خلاص، طب ايه اللي ممكن يعمل كده؟ الورك اوف breathing. تمام، ان انت بقيت المجهود اللي عايز تعمله علشان تاخد النفس ما بقيتش عارف تعمله. يعني مثلا الاير واي يبقى مسدود، يبقى في حاجة سادة فالهواء مش عارف اصلا يدخل، فتيجي تاخد نفسك الهواء مش داخل، تقعد تاخد نفسك الهواء مش داخل، فتبقى عايز تاخد نفس بقوة علشان الهواء يعدي. تمام، فتبقى قاعد بتنهج. او ان اللنج نفسها بقت ستيف، ناشفة، مش فقدت الالاستيستي بتاعتها. تمام، او اللنج عايزة اكسباند بس في حاجة منع الاكسبانشن بتاعها ده. خلاص، فدي كلها حاجات ميكانيكال. مش اللنج مش عارفة، يا اما الهواء مش عارف يدخل، يا اما اللنج هي اللي مش عارفة تاكسباند عشان تدخل الهواء. يا اما مشكلة في اللنج نفسها، يا اما حاجة منع ان هي تاكسباند. طيب ماشي، او يبقى فيه increase ventilatory drive. ايه ال ventilatory drive دي؟ ده ال CNS. ال CNS هو اللي بيتحكم في الريت بتاع النفس بتاعك. تمام، فلو انت جسمك بقى فيه كربون دايوكسيد كتير، فتبدأ تقعد تنهج علشان تطلع تعمل فلاشنج للكربون دايوكسيد ده. حلو. او العكس، لو في مثلا لو كربون دايوكسيد قليل، بيحاول يحافظ عليه علشان الاسيد بيز بالانس. فده الدرايف. لو في مشكله في الدرايف ده، لو مثلا هايبر فنتريشن سيندروم، دي بتبقى حاجه سايكاتري زي مثلا بانيك اتاك او كده، فبتبقى بتنهج ماشي وبرضه مش عارف تاخد نفسك. او يبقى في مشكله في الفنتليشن، النسبه بين الهواء اللي رايح للكدني، لا الكدني ايه، الهواء اللي رايح لللنج والدم اللي رايح لللنج. تمام، المفروض تبقى النسبه بينهم متناسقه، بحيث انه الدم اللي داخل يكون كفايه للهواء اللي داخل عشان يحصل جاز اكستشينج. لو حصل ان النسبه دي باظت، فخلاص هيحصل مشكله. يا اما الدم اللي يبقى داخل كتير قوي، فتبقى انت عايز تقعد قاعد تعمل جاز اكسشينج وتطلع وتدخل بسرعه عشان الدم الكتير اللي انت مش قادر تكفي حاجته، فتبقى بتنهج. او العكس، ان انت بتدخل هواء والدم اصلا مش رايح. تمام. طيب، او انه يبقى مشكله حاجه في الريسبيراتوري ماسلز. خلاص، ايا كان بقى دايفرام او بتاع، مثلا مايسينيا جريفيس هتضعف الماسلز فمتبقاش عارف تاخد نفسك. او ده بحاجه مالتي فاكتوريال، كام حاجه في بعض عملوا المشكله. طيب، ده كده الميكانيزم. ايه بقى التايبس بتاعه الديزني؟ في exertional ديزني، يعني حاجه بتحصل مع المجهود، تعمل مجهود فتدخل في ديزني، بس مش المجهود العادي يعني، او مش المجهود الطبيعي ان الناس يجي لها في ديزني. او بوزيشنال ديزني، يعني تاخد وضع معين فيجي لك ديزني. او حاجه باركسيزمال، يعني بتيجي على فترات. خلاص، او حاجه اكيوت جت مره واحده. طيب، ايه الاكسيرشنال ديزني؟ اللي هو difficulty of breath. تمام، آه بتحصل مع الاكسرسايز. ماشي، طب ايه اسبابها؟ ممكن تبقى مشكله في الهارت، او مشكله في الشست نفسه، او حاجات تانية. تمام، مشكله في الهارت اللي زي ما قلنا في محاضره الهارت فيلير، ليفت ventricular heart failure.
بيعمل ديزني. خلاص زي ما قلنا ليه عشان بيعمل pulmonary congestion. طيب او لو حاجة كانت congenital، حاجة في الهارت، heart disease congenital cyanotic heart disease. طيب او حاجة بقى في الشست نفسه interstitial lung disease او COPD بيجي مع الناس السموكرز. او لو في نيمونيا خلاص برضو بتأثر على الاكسبانشن وبتأثر على البرونكاي. او ال الانديوزد ازمة اللي بتحصل مع اكسرسايز. الناس الازماتيك لما بيعملوا اكسرسايز مثلا بيبقى بيدخلوا في ازماتيك اتاك. تمام. ولما بيرتاحوا، بعد ما بيرتاحوا بشوية الاتاك بتروح خلاص. او حاجات اثرز بقى زي انيميا، سيروتوكسيكوزيس، اوبيزيتي. دي حاجات يعني في الشيت مثلا بقرا وكده لما بقى عايز تسأل على انيميا فبتسأل البيشنت بتنهج او بتاع. السيروتوكسيكوزيس كذلك بيبقى الميتابوليك ريت عالي وكده، فانت بتسأله برضه بتنهج. والاوبيزيتي كده كده عشان هو وزنه كبير وكده، بيبقى الفات ضاغط على اللنج وعلى الكلام ده، فمبيبقاش عارف ياخد اكسبانشن بتاعه براحته، فبيبقى برضه بينهج مع المجهود كمان. ماشي. فدي الاكزيرشنال ديزني. ماشي. هتعمل انا لما يجيلك البيشنت بتعمل له اناليسيس اون ذا كورس والديوريشن، بدأ امتى وماشي ازاي، بقى بروجريسيف ولا ستيشنري ثابت زي ما هو خلاص، ولا انترميتنت بيروح ويرجع، ولا ريميتنت بيروح هو ما بيرجعش بس بيقل. تمام، يعني ما بيرجعش للبيز لاين. وتعرف الديوريشن بقاله قد ايه كده. السكيل ده فاكسين. ماشي. بعد كده بقى البوزيشنال ديزني، يعني الديزني اللي بتحصل مع بوزيشن معين بتاخده. اول حاجه اللي قلناها قبل كده الاورثوبنيا. تمام. دي بتحصل لما البيشنت ينام على ظهره فبيضطر ان هو ياخد السيمي سيتنج بوزيشن. خلاص. دي قلنا زي ما قلنا بتحصل مع left side heart failure، وكذلك مع الاوبستي، لانه لما بينام الجرافت بتاخد الفات وكل الدهون اللي هو شايلها دي بتطبق على نفسه، فبيبقى عايز يقعد عشان يبعد الكلام ده عن اللنج. وكذلك في البريجننت. ماشي. او ان الريسبيراتوري ماسلز تكون ضعيفه، او يكون في حاجه في بلورال افيوجن. ماشي. او اسايتس، برضو اسايتس بنفس فكره الاوبستي والبريجننسي، حاجه ضغط على الدايفرام. او اي حاجه في اللنج، سيفير لنج ديزيز. ماشي. يبقى حاجات في الهارت، ليفت كاردياك ليفت فنتريكولار هارت فيلير او اوبستي. ماشي. حاجات خاص بره الهارت، اوبستي، اسايتس، بلورال افيوجن، حاجات ضغط على اللنج، او مشكله في اللنج نفسها، او مشكله في المسلز. ماشي. دي هتخلي البيشنت ما يعرفش ينام على ظهره، يبقى عايز يسند يعني يقعد علشان الديزنيا تروح. طيب البلاتبنيا العكس، بلاتي يعني فلات. ماشي. فده بيشنت وهو واقف او وهو قاعد ما يبقاش عارف ياخد نفسه، لما ينام على ظهره يرتاح. تمام. دي بتحصل مع الرايت تو ليفت شانتنج، لما الدم يتنقل من الناحيه اليمين للناحيه الشمال في القلب. خلاص. زي لو في مثلا في اس دي او اس دي، سيبتال ديفكت عند الاتريوم او عند الفنتركل. ماشي. هذا دي الدكتور لما شرحها وقعد يشرح السبب، هو اصلا ما كانش فاهم. تمام. فانا بصراحه مش فاهم، بس يعني ملخص الموضوع او الحته اللي هنحفظها علشان تبقى في دماغك، ان هو لما بينام لما قصدي بيقعد الجرافيتي بتخلي ان البلود يمشي من يروح لللونج بيز. تمام. وده بيخلي ان بيسوق الشنطنج، يعني بيخلي الشنطنج يحصل اكتر. ليه؟ والله ما اعرف. تمام. بس يعني اعديه، هو برضو ما عرفش يشرح. طيب التريبوبنيا ان هو على جنب معين، مثلا على جنبه اليمين فيحس انه مش قادر ياخد نفسه، يتنقل على جنبه الشمال ياخد نفسه كويس. ماشي. دي بتبقى حاجه بقى مشكله في السايد اللي هو اللي مش عارف يقعد عليه. خلاص.
بس بتتحسن على الجنب التاني، بتبقى حاجة unilateral lung disease في الناحية على حسب، ممكن تبقى في الناحية البايظة، هي اللي مش قادر ياخد عليها مش قادر يتنفس عندها، أو العكس. تمام، على حسب الكوز يعني. في بقى الباروكسيزمال ديزني اللي هي بتيجي في اتاكس. ماشي، دي بقى بتحصل في البرونكيال ازمه. البرونكيال ازمه عباره عن اتاكس. البي ان دي اللي هي الباروكسيزمال نوكتورنال ديزني، اللي هو دي انا بس نمونيك للليفت فنتريكولار هارت فيلير، ان هو بعد ما ينام بساعتين او كده يقوم نفسه طابق عليه ومش قادر ياخد نفسه وعايز يفتح الشباك وكده. او تكون حاجه سايكولوجيكال زي البانيك اتاكس، او تكون بالمونري امبولاي. كل شويه مثلا لما مثلا في دي في تي او كده، بتقوم باعتة امبولس لللنج، فتقفل الدنيا، فتدخل في ديزني. الامبلاي تبدأ تتحرك، تقوم الثرومبوس باعتة امبولس تانية، وهكذا، فتبقى قاعدة ماشية في اتاكس. طيب بعد كده بقى قالك ازاي تفرق بين البرونكيال ازمة والباروكسيزمال نوكتورنال ديزني، لأن الاتنين بيجوا في اتاكس، فمتبقاش عارف هو ده برونكيال ازمة ولا ده باروكسيزمال نوكتورنال ديزني. طيب من اسم الباروكسيزمال نوكتورنال ديزني، دي حاجة بتيجي بالليل غالبا بعد ما ينام بساعتين. انما البرونكيال ازمه لا، دي بتيجي في الصبح بدري، خلاص، بسبب زياده الفيجال تون، فالبرونكس بتقفل. طيب الباروكسيزمال نوكتورنال ديزني لا، بتبقى دقايق، تمام، كام دقيقه كده وبعد كده بيرتاح ويرجع ينام تاني. الازمه لا، الازمه بتقعد حبه، ممكن تقعد ساعه. الاتاك الواحده ممكن تقعد اكتر من ساعه. تمام. البي ام دي مع الدايريتكس بيتحسن، خلاص، لان ده ليه علاقه بالبلمونري كونجيشن وكده، ليه علاقه بالهارت فيلير. فلما تديله دايريتكس الفينس ريتيرن هيقل وهيتحسن. البرونكيال ازمه ملهاش علاقه بالدايريتكس، دي مشكله في البرونكاي مسدود، خلاص. طيب باروكسيزمال نوكتورنال ديزني مع الادرينالين بيبقى اسوء، انت كده بتعلي له الضغط، فبتزود الهارت فيلير، فبتزود الكونجيشن. انما البرونكيال ازمه مع الادرينالين بيتحسن، لان انت مع الادرينالين البرونكاي بتوسع، خلاص، عشان ياخد نفسه، فبيتحسن. البرونكيال ازمه دايما بيبقى فيه ويزس، خلاص. الباروكسيزمال نوكتورنال ديزني ممكن يبقى فيه، ممكن ما يبقاش فيه. تمام. طيب بعد كده بيتكلم عن الميكانيزم بتاع الباروكسيزمال نوكتورنال ديزني. ان انت لما بتنام بيحصل distribution الاكسترا سيلولار فلويد، خلاص، بالجرافيتي بتدخل تاني في intravascular compartment، فده بيزود الفينس ريتيرن، وبالتالي بيزود الكونجيشن، البلمونري كونجيشن، فتحس بيدخل في الاتاك بتاعة الديزني دي. ماشي. طيب بعد كده دخل في الاكيوت ديزني. احنا كده خلصنا الاكسيرشنال ديزني اللي ليها علاقة بالاكسرسايز او بالاكسيرشنال يعني مجهود، وخلصنا البوزيشنال، حاجات ليها علاقة بالبوزيشن بتاع البيشنت، وخلصنا الباروكسيزمال، وادي ده ايه، ده الاكيوت، خلاص، اللي هي بتحصل فجأة. ماشي، sudden onset في خلال ثواني او minutes. ماشي، وبتبقى short duration، خلاص، او ممكن تبقى rapid progressive. ايه اسبابها؟ كلها حاجات بقى acute، يعني كل الحاجات بتاعت اللي تعمل ديزني بس acute بقى. فهارت فيلير كان بيعمل ديزني، ماشي، acute heart failure يعمل ديزني، acute left ventricular failure يعمل ديزني، acute bronchial asthma تعمل ديزني. ماشي، حاجة psychological تعمل acute برضو. pneumothorax، حد مثلا اخد ستاب او كده فالبلورة اتفتحت ودخل الهواء فضغط على اللنج فدخل في ديزني، بتحصل بسرعة. ماشي. سترومبو امبوليزم، امبولاي دخلت قفلت البلاد سبلاي او فعملت كونجيشن على اللونز، فدخل برضو في ديزني. ماشي. او حاجة بقى دخلت في اللارynx، في الابر ريسبيراتوري تراكت قفلته، ماشي، فورين بادي او كده، خلاص. فدي الحاجات اللي تعمل اكيوت ديزني، كلها حاجات بتحصل بسرعة، كلها حاجات بتحصل في ثواني. ماشي، فقلنا acute heart failure، acute bronchial asthma، تمام، pneumothorax بتحصل بسرعة، حاجة سايكو، تمام، حاجة foreign body، أو
ثرومبوامبوليزم. ماشي. طيب بعد كده الكارديوجينيك بالمونري اديم، اللي هو زي ما قلنا في الهارت فيلير، الإديمة اللي بتحصل في اللنج بسبب القلب. خلاص. فالأكيوت ليفت هارت فيلير نفس الفكرة اللي قلناها المرة اللي فاتت، إن كان بقى بسبب acute myocardial infarction أو hypertension أو الفالف prosthetic valve. تمام. اللي هو الصمام الصناعي ده يحصل فيه مشكلة، أو حد أصلا عنده chronic heart failure بس عمل حاجة تانية دخلته في الديزني. تمام. يعني هو شخص عنده chronic heart failure وبياخد العلاج وكل حاجة، بس بقى هو غلطة خليته ايه يدخل في الإديمة دي. تمام. زي مثلا ان هو اكل ملح كتير فزود الصوديوم ريتنشن، فزود له الضغط، زودت له المشكلة فعمل له بالمونري إديمة. او ياخد مثلا حاجة زي يعمل له تاكيكاردي، فده يخلي له برضو في مشكلة الهارت فيلير هيزيد، فهيحصل بالمونري كونجس او كورتيكوسترويد، او تكون واحدة ست وتبقى pregnancy برضو بيسوء الموضوع اكتر. تمام. او حد اخد IV fluid واخد infusion كتير، فده بيزود الفينوس ريتيرن، فيزود البريلود، بيزود الهارت ريت، بيزود البلمونري كونجيشن. خلاص. طيب دي كانت الديزني. بعد كده ندخل عن الكح. تمام. هو الانسان لما بيكح بيعمل ايه؟ بياخد نفس طويل، يعمل كده، وبعد كده يكتم النفس ده ويقوم ايه مطلعه مرة واحدة. خلاص. فديب انسبيريشن، اخد نفس وقفل الجلوتس علشان البريشر يعلى، واكسبيريشن جامد مرة واحدة ويفتح الجلوتس. تمام. عشان يطلع بقى الحاجة القوية دي. خلاص. طيب ايه اسباب الكف او ايه الباثوجينيسيس بتاع الكف؟ يا اما حاجة عملت irritation السنتر بتاع الكف في المخ، او حاجة عملت irritation للفيجر ريسبتورز الايه في الديفرنت سايتس، اللي بقى يحصل عن نتيجة لده ريفلكس بالكف. تمام. كلها مناطق منطقية جدا. تراكية، لارynx، برونكاي. ماشي. لارynx وتراكية وبرونكاي، الفيولاي، اللنج نفسها. ماشي. الفارynx برضو. حلو. في بقى اماكن غريبة زي المننجيس والاير والسبلين. ماشي. البلورة برضو بيبقى فيها ريسبتورز، فيجر ريسبتورز. خلاص. في اي مكان من دول عملت فيه irritation، خلاص، حاجة بقى وقفت في زورك، حاجة وقفت في التراكية، حاجة دخلت في البرونكاي، حاجة دخلت الفيولاي، مشاكل في المننجيس، حاجة في الود، حاجة في السبلين. تمام. كل ده هيخليك تدخل في كف. ماشي. ايه الكوزس؟ قلنا حاجات في سنترال، حاجات بقى مشاكل brain abscess, brain tumor, encephalitis, intracranial hemorrhage، كلها حاجات في السنتر. او حاجات ريفلكس، قلنا بقى كل الحاجات، كل الاماكن اللي قلناها دي المشاكل اللي فيها larynx، ممكن يبقى فيه foreign body، ممكن يبقى فيه laryngitis، تراكية برضه نفس الكلام، foreign body او tracheitis او tumor، bronchial foreign body bronchitis، alveolar pneumonia، lung abscess، pleural ممكن يبقى فيها pleurisy، الاير otitis media تخليك تكح، حاجة في الفارنكس برضو foreign body او جيرد، حاجة في المننجيس meningitis، حاجة في السبلين splenitis. تمام. فهي كل الحاجات اللي قلنا فيها vagal receptor يحصل فيها اي irritation تدخلك في reflex، كلها اماكن منطقية تماما. كل الريسبيراتوري تراكت فيه فيجا ريسبتور والفارنكس. تمام. والبلور. وفي بقى اماكن غريبة زي المننجيس والاير والسبلين. تمام. طيب اناليسيس، واحد جالك بيكح onset وcourse duration، ماشي، ومعاه معاه سبيوتم او يعني productive ولا دراي. تمام. قالك دراي كان بها، قالك في expectoration، تعرف بقى تاخد منه الاناليسيس للاكسبكتوريشن برضو onset وcourse duration وتعرف شكله عامل ازاي.
كميته قد ايه بيزوده بينقصه. تمام. في بوزيشن بيعدله، في بوزيشن بيبوظه، بينزل معاه دم ولا لأ، وهكذا. ماشي. فنيجي بقى للايه، لشكله او للكونسيستنسي بتاعته. هو لو ووتري وقلنا في فراسي يعني رغاوي وفي دم، ده بس نمونيك للليفت سايد هارت فيلير. خلاص. ماشي. طيب لو ميكويد عبارة عن ميوكس مخاط بس، ده برونكايتس. طيب لو كان ميوكوبرلنت ميوكس وكمان في بس، يبقى ده برونكايتس لانه في ميوكس واكيوت بقى، حاجه بتحصل دلوقتي عشان ده في بس. تمام. انما الكرونيك برونكايتس خلاص الموضوع كرونيك، ما فيش حاجه، ما فيش ديزيز قائم حاليا، فما فيش بس، فبيبقى ميوكويد بس. انما ميوكوبرلنت فده بس ميوكس، يبقى ده حاجه في البرونكس، واكيوت يبقى اكيوت برونكايتس. تمام. طيب مفيش ميوكس بس فيه بس، ودي حاجه جوه في اللنج. تمام. ماشي. سبيروز اوف لانج ديزيز او برونكوكتيزس. تمام. كاسيوس ماتيريال تي بي على طول. طيب شوكليت، حاجة لونها زي لون الشوكليت، ده اميبيك لانج ابسس. كنا خدناها في البارا في الريسبيراتوري، ان الاميبا لما بتروح اللنج بتخلي الباس بيبقى لونه لونه براونش. تمام. فيبقى شوكليت. طيب ايه الاسوشيتد سيمبتومز مع حاجات نون كارديو بالمونري، يعني ملهاش علاقة لا بالقلب ولا باللنج؟ النك ستيفنس، نك ستيفنس نعمة مننجايتس. تمام. تينيتس يبقى دي حاجة بسبب الإير. حاجة ليفت هايبوكوندريال بين يبقى ده سبلين. بلورا، بلوريتك تشست بين يبقى ده بلورا. بلورا دي مثلا هورسون اوف فويس، فدي حاجة في اللارنكس. تمام. دي الأسئلة يعني اللي تعرف بيها هو ايه السبب. تمام. لو كانت حاجة بره الريسبيراتوري تراك أو بره اللنج يعني، وبره القلب برضه. تمام. طيب علاقة الكف دي بالبوزيشن بتاعه. تمام. ايه الكف اللي بتزيد مع اللاينج فلات زي ما قلنا؟ الأورثوبني. تمام. الأورثوبني بيبقى معاها كف، فليفت هارت فيلير بيبقى معاها معاها كف لما تينام على ظهره. تمام. أو تبقى مع الإكسيرجن، مع المجهود الكحة بتزيد زي ما قلنا في الإكسيرجن الديزنيا الأزمة. خلاص. الناس الأزماتيك لما بيعملوا مجهود الديزنيا بتزيد والكف بتزيد. تمام. أو يكون بقى حاجة ليها علاقة بالليل والنهار. ماشي. الناس السي او بي دي اول ما بيصحوا بيقعدوا يكحوا. خلاص. كرونيك برونكايتس برضو اول ما بيصحوا بيقعدوا يكحوا. طيب الناس اللي بتكح بالليل ده بيبقى فيه الازمه. تمام. كحتهم بتزيد بالليل وهم نايمين. والليفت برضو هارت فيلير والبروكسيزمال نوكتورنال ديزنيا برضو بيبقى معاه كح. ماشي. اللي بيتحسن مع الاجازه، تمام، يعني اخد اجازه من الشغل فالكحه قلت، يبقى ده occupational، يبقى هو مثلا شغال في مصنع او كده واللي بيشم أبخرة بتدخله في أزمة، فهو طول ما هو شغال بيكح. أول ما يقعد بقى يوم الجمعة كده يستريح في البيت، مع ايه الكحة تروح. طيب اللي بتيجي مع أو بعد البلع يبقى دي حاجة ليها علاقة بالفارنكس. خلاص. ماشي. يبقى دي associated symptoms بحيث تعرف الكحة دي ايه سببها. فأخدنا الأول اللون بتاع السبيوتم، وعرفنا كل لون ممكن يعبر عن ايه، او كل لون وكل consistency تعبر لك عن ايه. ماشي. بعد كده اخدنا ايه علاقته بالبوزيشن، وعلاقته بالاكزertion، وعلاقته بالليل والنهار. خلاص. ولو في اجازات، ولو في حاجة مع البلع، عشان تعرف ان ايه سبب الكحة ايه. ماشي. دي كانت الكحة. نيجي بقى في الهيموبتسيس. ايه الهيموبتسيس؟ ان انت تكح دم. خلاص. يكح دم. وازاي تفرق بين الهيموبتسيس والهيماتومسيس؟ ده موضوع كبير. ماشي. الهيموبتسيس بيبقى معاه كحة. الهيماتومسيس ده اللي هو بيرجع دم، بيبقى معاه نوزي. خلاص. الهيماتومسيس بيبقى فيها أجزاء من الأكل. خلاص. إنما الهيموبتسيس ممكن يبقى فيها سبيوتم، يا إما ما يكونش فيها، يعني إن تبقى دم بس أو دم وفيه سبيوتم. ماشي. طيب تسأل عن ايه؟ تسأل عن كمية الدم ده
بتجيله numbers of attacks. وهو فرانك هيموبتيسيس يعني دم بس، ولا سبيوتم وفي يعني في شوية دم. طيب ايه الكوزز بقى بتاعة الهيموبتيسيس؟ ان البيشنت يكح دم، تمام. يا اما حاجة بتبوظ قاعدة بتعمل ايروجن في التيشوز وايروجن في الفيسلز، يا اما مشكلة اصلا في الفيسل نفسه، يا اما مشكلة في دمه هو ما عنده مشكلة عنده بليدنج مثلا، تمام. طيب فندخل في حاجات اللي بتعمل ايروجن للفيسلز وللتيشو. الانفكشن زي التي بي واللنج ابسس، الايروجن للتيشو وللفيسلز. او حاجه نيوبلاستيك برونكوجينيك كارسينوم قاعده بتعمل ايروجن، ماشي. او يكون في حاجات الفاسكولار، هو مشكله في الفيسلز نفسها، ماشي، زي الرابشر بتاع الاورطه، الاورتيك انيوريزم حصل فيه رابشر، تمام. او مشكله بلاد ديزيز، هو عنده تندنسي للبليدنج، عنده او اوفردوز انتي كواجيليشن فدخل في بليدنج، تمام. او حاجه اوتوميون. طيب بلوتنج سبيوتم، يعني سبيوتم وفيه دم، ده بيبقى مع التي بي، بيبقى مع الليفت هارت فيلير زي ما قلنا. السبيوتم بيبقى شكله عامل ازاي؟ ووتري وفراتي وفيه دم، تمام. بيبقى مع البرونكايتس سبيورتيف لانج ديزيز او لانج سندروم والبرونكوجينيك كارسينوم، تمام. يبقى التي بي والبرونكوجينيك كارسينوم ذكرناهم في الهيموبتيسيس الفرانك اللي هو دم كتير، وكمان برضو في السبيوتم وفيه دم، ماشي. طيب ايه المانجمنت بتاعه؟ سكيور الاير واي علشان ما يحصلش ان الدم يترد تاني او كده، وريساسيتيشن، ظبطوا بقى الاي بي سيز وكده، وتريتمنت للكوفيد. بس كده خلصنا، شكرا.